مستر إسياس قلت عسران شومون تنتري عدت لاناتيو جورجيا ميلوني بزقبرت عدم مخانيو كم كلاتهم عدمات مرحت أفريكا وعلى إيطاليا أفريكا تسمير كبيو اتمدب عسران شومون تنتري مشات مخفتي عسران شعات تنتري دما اتغندو علام وعلى توديو كلاتهم عدمات بقوانهم ننب هاقرهم تمليسهم يوم بريزنت إسياس جن دارت كترف وسينو عصرت غلطة معلتات بمصنح دما تمالي على شومون تلكاتيت فرق معلت أبيلو إرترا تمريسلوم تنزلوا منستريتاتن تكالاتن عدت لان دارقا مبزعتن بتحون علت شوعات تلكاتيت اتاني موداتا زبتسحة تكال فابريكا امنا برديام أبقلتشان عسران سلستن ناي روسيا ناي تشاينا ناي دوب أفريكا ناي سعوديان وعلاتات كابزني عدت لان وعلا بمنتهي فليو كما يتصنحوا تخطاتلتين ميديا ودع عليهم هجرات أفريقيا بملكع سدد ناب عداق عالم زقربوا من شسعات كم ندادي غازن كاربونن اتن هجرات ندق خاب زقربوا كل عينة نقدتات 300 تابيلي شفن كابتي بهجرات أفريقيا زقبر نيتسعات سدد 400 تابيلو ناب هجرات أوروبا يسشيت هجرات أوروبا قد مخوينات روسيا يوكرين كبابي 400 نيجات سلباتن كاب روسيا ان شموت اونيرن دهرت كوينات جن ناب 10 تابيلو وريد لهم اتي ناي روسيا قرب نمتكا ابز قبر زلو لعلن تحت نمبار افريقيا اقداسيت اماراتيت كوينة قريبا لام اتي كساب حج زلو سدد ساعات افريقيا كابتني اوروبا بزح زبالة ميتاويت مالت كبابي 4 ميتاويت ناب كان بعل تشاينا زامسلا هقرات اسيا شيت مالت كبابي 4 ميتاويت ناب كان بعل تشاينا زامسلا هقرات اسيا شيت سلازي امونغ هقرات اوروبان هقرات اسيان كاب افريقيا نزركب من تسعة زملكت وددر كهلواني وعلى ايطاليا افريقيا مبار ابت وددر سعارو خين كان موصا زحجز بايت ام منصف مرح تران متصوات زعلمونيو قدم امبل 10 كفل زمن كم بعل بريطانيا فرنسان كالوت نزامسول اوروبيان حيلتات نافريقيا غوزازيوم غزاتات كمسرتون كلو عدت لان دنقيلا تتسمبيرام إرترا دبوباو صوماليان ليبيان بمحزمة أكال نايتي أوروبا وددر كوينا نيرام شعو غزان تغزان نيرو تركب نيرترا أبز غزاتلو 5 عمتات ب10 شحال زغلصور إرتراوان أب عسكرنا بمختاب ناب ليبيا كم زمتو بمقبار أم محاز ليبيا زلعالة ترانيروم نصوماليان محازون كومو بوغن سودان نزمتو سراوي دربوش ناي سودان مقطامون ترى إرتراوان روي نيرو اتناي موداتا إثيوبيان محاز أبشان 936 استخايدو كويناتون ترى إرتراوان عساكر وسان نيرو بريزنت إسياس أفوركي مبار نتوم إرتراوان عساكر زخاخر بيت مذكر أباس مراك خفت لمنقص جورجيا ميلوني تقلب قريب لالهم اتستوى بملسي أونتاو مخاني تقليت زولهم سلامنتاي جن اتتقلب قريبو اتبيت مذكر حسمن قفعن مقزات تليان أبلع لإرتراوان بغض على مذكر نمقبار ريخون كمتي أمونغو الجرمن إسرائيل زمع بلزم دنا خوين نخمعبل حقا زدي يخون زبلو حتى هالعلنا كنسوكر هنا جورجيا مولوني أبزح جنات وزلنا مدرخ قويا نداق ماي مجرمات سقطات أفريكا عدت لان قديمة أبتتصو تخمتات المقبار ترايزي يكونه اتي ناي 10 كفل زمن زنبره ناي تغزان ركب بناي معرض شركنة ركب كتقيرو مخانيا بمنقدتو على أوجا زلام لتوتن أم تقبار أبهاقرات أفريقيا قطبا وفر مكياد وصانو رقعو مخانو قليت سلام كبهاقرات أفريقيا ني أوروبا خسددو زدليو من شتات ساعات
نايتن نتتصعد زغرب هاجرات نايتصعد طلبات بستمال أملكعو مس أروية راين هاجرات أوروبا كتقامز بالمجلسيو أبطو تقليتو مبزعتهم هزبتات أفريقيا أغلغلوت إلكتريسيتي أيرغبنيهم أبيرتراون إلكتريك زي بصحو بوتاتات بوزهيو اتهم أغلغلوت يرغبيهم زبالو كبابيتات إرترا نكون لاي كتما أسمرا زرغبو إلكتريك كابو حدا ساعتات زي حالفن زي أخلونيو بولكاو تبلحنتهم إلكتريك زي تقامو بركز بولو تكالات كمزلو دما يفلت حتى ساعات مبار نمعبال إرترا وسان مخانينا نردام بزي ساعات زعية أبيت يلن كون مقبارو دما قزيف وفريد اليوم جورجيا ميلوني لكا كمتناي تشاينا زعباتات مسلك سباتن ديموكراسن كيل عالت أبتغل طباو شركة رايدادي باغسرح كومنتو خينو مسمت كالات قجلة شوعاتي يكون حبرة أوروبا كساما معدي مغنياتو ات جورجيا ميلوني أب أفريكا تتكبرو وطيناتو زلا بروجكتات زي حاجز حبرة أوروبان ولك أموالتن زي تكبر كم زي كونا قليت أسل الزلام التقبابرا سمم عزم الكتون ندليتات موالتي أبقم الزاتو كغون كم زخل دما مقمات يدلي حانت نقرقن نسرت اللام حبرة أوروبا كابهاجرات أفريقيا زموت سدتنياتات نمكتعمتان كحجز بزي زخونا قد مخونات مسمن قصات أفريقيا سمم عاد كقبر زتسانها حبرة سلا زخونا وشتاوي بوليتيكا وكونتات نيتن تقبلت هاجرات كالاو جيرو كسرعو خمزيت أقام ردويو من قصة الان مبار ناي مونغونيان التراخد تصاوت على مالتيو أب كم زعينت كونتات إرترا بغماغة الرزبل ناي مترت أرحتو خلق البارياويو مرح من قصة إرترا كابنوي حتحيزو أب كلهم كقبرهم تسنحق على محتتاتن كيبهم أبزت سنها مدرتاتن أنصار أكايداتات من قصة معراب سقنعيو روح كيكرنا أبزح على فعمت أب تساتفن وعلاتات روسيا تشاينا بريكس دوب أفريقيا سعوديان أبلعلي معراباوي ليبرالاو أتحساسبه نحسيا زي بلو متقعتاتي فنيو بزغونا أبتنايت على أفريقيا وعلى تساتيفو بزعبا أب إرترا زلو سفاحتنا يوفر تقولتات ملكيتو صوعد كقرب كأني لهم مس قداميت منستر عدت اليان مستراخبه إرترا نوفري كفت خمزلا قليتو لام صوعد وفري بريزنت إرترا نتحيز واتسانها مرقصات أبقمت بمتاو غير زبالهم تعذبتي أيتسانون خوينو جن قداميت منستر عدت اليان نابتو على ختتاتف عدم غصدلون كلا حدش معرف نمغفات كخون سلازخل ات بريزنت نتني حدش معرف عدم تقبلو نقدميت كتمت يحاسب مهلاو نمغلاص كخون يخل دهرتو على أقدمهم كم استمدو بستقلصو أزيوم بركز بولو ركبات بمكيا دما ناي متحببارن ناي وفر مدبا زمركتو صاوعيتات كقرب كأنيو مس منستر حرشا وحسنت مقبن كبابن مس منستر تعات منستر بحلي وكلت كامباني تات حرشا منستر نقدي منستر من اسياتن سبورتن بكتل منستر قديات وصاي توريزمن من قد عيرن تكال مصراي رسحات نقحافن منستر مكلخال تكال امنا برد مقبل صبان وصيت صبان تهاجر بمرخاب دما نتعدمن صاوعيتن أغريبوهم نتتصاوعيت تقبلهم أبيرترا زات وتكالات كهلو ديم جورجيا مولوني بزعبا حتو نايتهم هاجروم قريفهم ناب أوروبا زقنعو إيرتراوين زملكتك انت عين اسممعاتي هتكبر زبلنا تبون أزيو أقداسيو مغنياتو حتو سدتنياتات معرة حتو ساعات أبقرمي تساريعو زركب زعبا سلزخونم بوغن منغست إرترا كغرب زتنها كسي اتوم هاجروم قديفهم كسدر زتنهو إرتراوين أبي أوروبا كوفت معصو سلازرخو بيوم تسحيبهم زبليو زغسزي بوغن أوروبا بغم يخرم مغنياتو بوغنهم اتقوداي أوشت إرترا مقهاز سباو مسلات ناي جيزا قدب زي بلو قدد عسكرنان نات الناس زي مهلاون زفت أريلهم سلازعمنو سلازي أبقبل سممع كباصحن تقوينهم تغلطي تقراج أو أقرارباتات زتعارقو المنقدي كفترالو مالتيو بتغال الشنق مس منقستات روسيان تشاينان سعوديان تبصحو سفحة سممعاتون لو نمعباليتات نايت سممعات زحبرو زتراي ملكتات كساب حجي لون وكلت تنهاجرات ناب إيرترا بمتاو
ስምምዕ ዝተገብረሎም ጽላታት መምዝምልከቶም ሰብመዚ ሚጣትን ሕንጻታት መደባትን ይግበሩ ምህላዎም ዝገልጹ ሓበሬታት የለውን ኣብ ዋዕላ ዓዲ ጣልያን ዝተገብረ ናይ 12 መዓልታት ነዊሕ ዑደት እውን ውጽኢቱ ኣብ ባይታ ብዝረኣዩ ምዕባለታት ይኽግምገም ተዘይኮይኑ ብኽልቲኣቶም ሸነኻት ዝተገብረ ፖለቲካውን ዲፕሎማስያውን ሃልኪ ዘንጸባርቕ መነዋራ ካብ ምዃን ዝሓልፍ ኣይክኸውን እዩ ኣብ ኤርትራ ንነዊሕ ዓመታት ኣብ ማዕድናዊ ጸጋታት ኤርትራ ወፍሪ ገይረን ዝጸንሓ ናይ ወጻእ ካምፓኒታት ግን ኣለዋም ዘን ካምፓኒታት እዚኣተን ኣብቲ ኤርትራ ብእገዳ ፍሕት ምባል ሲኢና ተባሂሉ ዝረበሉ ዝነበረ ዓመታት ወፍሪ ገይረን ክሰርሓ ዝጸንሓ ካምፓኒታት ምዃነን ኩሉ ዝፈልጦ ሓቂ እዩ ሕጂ ብፕሬዚደንት ሃገር ተገይሩ ዘሎ ናይ ወፍሪ ጻውዒት እውን ኣብ ኤርትራ ወፍሪ ንምግባር ናይ ግዳም ማሕለኻታት ከምዘየለ ዘረጋግጽ እዩ ማሕለኻ ክህሉ እንተኾይኑ እተን ከውፍራ ተፅቢት ዝግበረለን ካምፓኒታት ውሽጣዊ ኩነታት ሃገር ምዘይ ምእመን ዘጋጥም ይክኸውን እዚ ማለት ድማ ኣብ ዕድና ወፍሪ ክግበር ዝከኣል እንተኾይኑ ኣብ ትሕቲ ቅርፅን ካልእን እውን ወፍሪ ምግባር ዘጸግም ክኸውን የብሉን እቲ ዝዓበየ ሕቶ ድማ ወጻእተኛታት ኣውፈርቲ ዕድመ ካብ ተገበረሎም ኤርትራውያን ኣውፈርቲ ባይታ ዘይፍጠረሎም ስለምንታይ ዝብል እዩ ዓመት 2024 ድሮ 2 ኣዋርሕ ጎዲልዋ እኳ እንተሃለወ ብወገን መንግስቲ ኤርትራ ዝዳሎ ዘሎ መደባት እንታይ ምዃኑ ዝሕብር ዝኾነ ኣንፈት የለን ማዕረቶም ዓበይቲ ናይ ዕዳናን ትሕቲ ቅርፅን ወፍርታት ብሰብ ሃብቲ ደቂ ሃገር ክዕመሙ ዝኽእሉ ማእከሎትን ናእሽቱን ቁጠባዊ ጽላታት ከም ዘለው ዝሰሓት ኣይኮነን ቻይና ደቡብ ኮርያ ሲንጋፖርን እውን ነቲ ናይ ውሽጢ ዓቕምታት ጎስየን ኣይኮናን ቁጠባ ሰሪሐን ማለት ስርዓተ ምምሕዳር ናይ ዘን ሰለስተ ሃገራት ዲክታቶርያዊ እኳ እንተኾነ እቲ ዝተኸተሎ ቁጠባዊ ፖሊስታት ግን ሓውሲ ሊበራላዊ ኣተሓዛ ዘለዎ ኮይኑ ንውሽጣዊ ዓቕምታት ቀዳምነት ዝሃበ እዩ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ስርዓተ ምምሕዳር ውልቀ ምልካዊ ወይ ኣውቶክራስያዊ ተባሂሉ ዝግለጽ ዓይነት ዲክታቶርያዊ ስርዓት እዩ ኣብ ቻይና ፖለቲካዊ ሰልፊ ኣሎም ኣብ ኤርትራ ፖለቲካዊ ሰልፊ ዝበሃል የለን ምኽንያቱ ህግደፍ ፖለቲካዊ ሰልፊ ይኮነን ዝብል መግለፂ ከም ዘሎ ኩሉ ሰብ ዝፈልጦ ስለ ዝኾነ ሃገራዊ ባይታ ካብ ዘድስክል ነዊሕ ገይሩ ሓሓሊፎም ንዜናዊ ሃልኪ ዝጥቀሱ ግን ዝኾነ ስልጣን ዘይብሎም ናይ ዞባታት ባይቶታት ከም ዘለው ይግለጽ እዩ ሚኒስትሪታት ብዛዕባ ንጥፈታተን ዝምልከት ናይ ሓባር ኣኼባታት ምስቲ ፕሬዚደንት ምክያድ ካብ ዝቋረጽ ኣይወሓደን እንታይ ዓይነት ስርዓት ኣገባብ ተጠቂመን ንጥፈታተን ከም ዝግምግማውን ህዝቢ ዝፈልጦ ይብሉን ስለዚ ውልቀ ምልኪ ወይ ኣውቶክራሲ ዝብል መግለጺ ማዕቆን እዩ ኣንጻር ናጽነታት ደቂ ሰባት ስለ ዝኾነ ድማ ጨፍለቐ ስርዓት እዩ ኣብ ቁጠባዊ ሸነኻት ሕድገታት ብምግባር ግን ብውሕዱ ናይ መነባብሮ ቅሳነት ክፈጥር ይኽእል እዩ ልክዕ ከምቲ ናይ በዓል ቻይናን ሲንጋፖርን ዝኽተሎ ቁጠባዊ ፖሊሲ ሊበራላዊ ኣተሓዛ ክገብረሉ ይኽእል እዩ እንተኾነ ግን ንናይ ውሽጢ ሃገር ዓቕምታት ዕድል ዘየብ እንተኾይኑ ናይ ምዕዋት ተኽእሉ ጸቢብ እዩ ኣብ መወዳእታ እምበር ዋዕላ ኢጣልያ ኣፍሪቃ ንኤርትራ ፍሉይ ኣጋጣሚ ኮይኑ ከምዕብል ተኽእሎ ኣለዎ ዝብል ግምት እዩ ዘለኒ ብወገነይ ብቐንዱ ኣብ መንጎ መንግስቲ ኤርትራን መንግስታት ምዕራብን ዝጸንሐ ናይ ኣተሓሳስባን ፖሊስታትን ዘይምቅዳው ኣብ ምፍትሑ ተራ ክህልዎ ይበሃለየም ሩስያን ቻይናን ስዑድያን እውን ፖለቲካዊ መርገጻትን ብዘየገድስ ምስ ሃገራት ምዕራብ ጽቡቕ ዝምድናታት ስለ ዘለዎን ኤርትራውን ካብ ተጻባእ መግለጺታት ብምቑጣብ ረብሓ ንኽትሕሉ ምስ ዝኾነት ሃገር ጽቡቕ ዝምድና ንኸተማዕብል እቲ ዋዕላ መሰጋገሪ ክኸውን ይኽእል ይበሃለየም ቀንድን ወሳንን ግን ዓብ ግድል ኮይኑ ዘሎ ምስጢረ ኢሳያስ መን ይፍትሓዩ ዝብል እንዳበልኩ ክሳብ ብኻልእ ጽሑፍ ዝምለሰኩም ምቕናይ ጥራይ ሙኽታር ዓሊ ወዲ ዓሊ